لا تجمع يلا يا اخوان، يلا يا حج، يلا يا حاج، يلا يا حاج، يلا يا طيب، يلا يا اخوان لا تدخلوني هنا نرتب المسجد. يلا يا حاج يا اخوان اللي ورا، يلا يا طيب قوموا انهضوا يا اخوان، يا اخوان ساعدونا الله يا عم يقدر، ساعدونا. يلا يا اخوان، يلا يا اخوان ساعدونا يا طيب، الله يرحم لي والديك يا طيب، قوم الله يرحم لي والديك. يلا يا حاج، يلا يا اخوان ساعدنا يا طيب، روح خلاص خلاص ممنوع، ممنوع ممنوع ممنوع. يلا سريع شيء يلا حاج طيب